هاي قهرتني من قالت لي احنا 5 ايتام، قهرتني، فقررت راح انطي للاطفال. يلا هاك هاك عمو. اي والله العظيم. ها شو هم رجعتوا بالشراويل. يلا روح تصيح باوع، دق البيبان على العالم خلي يجون. خوش؟ اخوان لا تاخذ. يلا ذول عائلتين ذول. ها؟ هو هذول اخوان. هسه صاروا عائلتين. لا والله ما انت هاي اختك؟ بس هم عائلتين. انطيها انطيها لها. هي هاي خلي تشيلها هي. يلا ربي يحفظكم ان شاء الله. يلا تعال صيحوا دقوا البيبان على العالم، دقوا البيبان على العالم. هذا يلا العمه العمه مو انطيتها لاخوه، اخوه بس مو عاد خطيه. طي يلا يلا طي ما يشيل المرة. مو غير نريد ناخذها ياخذ. والله وداحتك هم اثنين عازلين اخوان متزوجين، كل من واحد عازل. اخذت انت؟ لا اعطيه سجاد دجاجه ولا يطلع. اخوك هذا ولا لا؟ لا. هاك طيب روح صيح ذولاك العالم، صيح. اجى ذاك الحجي. شوف يابا هاي الحميديه، هاي الحميديه، خو ما قلت انا ذيك الساعة 7 قصور. لا ما قلت 7 قصور، حميديه. حميديه مو خالي؟ حميديه. هاي الحميديه يابا. شارع المعسكر. شوفوا الانجازات شلون وصلت لها الخدمات، شوارع والكهرباء، صلوات على محمد. بيش المتر هنا؟ يعني 200 ب 8 7 200 متر ب 8. ما تقول لي انا اقعد هنا العالم تشرد منه. اي ما يخالف، تحمد الله شكو لا شارع لا دنيا.